بسم الله الرحمن الرحيم. دلوقتي يا شباب معانا عربية دايو لانوس بنركب لها جهاز انذار. هي عربية فيها سنتر فابريكا ماشي. طالما فيها الكاوتش ده في ضفيرة ماشية كده في البيبان اللي ورا، يبقى ايه ده؟ فيها سنتر فابريكا، يعني نازلة بسنتر. يعني تعمل كده يقفل كله، تعمل كده يفتح كله. تمام. في سويتش هنا بيشغل بقيه البيبان، بس هي ما فيهاش موتور، ما فيهاش موتور قربه. طبعا عشان نركب جهاز انذار بنركب قربه ماشي، موتور سنتر بنثبته عشان لما يشتغل يفتح ويقفل ايه السنتر، ايه بقيه السنتر. جهاز الانذار يشغل القربه دي. جهاز الانذار ده القربه دي متوصله كده، متوصله كده تمام. دي فردة السنتر اللي جايه من الباب على الفردتين البيض اللي في جهاز الانذار. طبعا كل انذار بيتقسم على حسب المخطط بتاعه، بس ده عشان نوع وولف معروف، فايه اكترية الناس شغاله بيه. تمام. الفردتين دول رايحين القربة. طبعا عشان الفردتين دول يخرجوا لنا يشغلوا لنا القربة كهرباء ارضي، ارضي وكهرباء عكس، بنوصل الفردتين البرتقاني ماشي ارضي ماشي، والفردتين الصفر، الفردتين الصفر بنوصلهم مع الكهرباء عشان يخرج ارضي كهرباء، كهرباء ارضي. تمام. وفردة الكهرباء العمومية اهي. تمام. فردة الكهرباء العمومية اهي. تمام. السرينة طالعة لفوق، السرينة طالعة على بره، فردة السرينة البني. تمام. تمام. دي فردة السرينة طالعة على بره. تمام. طبعا الفردتين الرمادي اشارات. تمام. بيروحوا على الاشارات، اشارة يمين واشارة شمال. تمام. في الضفيرة بتوصلوا مع فردة الايه الاشارة اليمين والاشارة الشمال. طبعا بقشر ومعايا لمبة تجربة ماشي، بمسكها ارضي وبشغل انتظار. دي بتجيب معايا يمين ودي بتجيب معايا شمال، بس بوصلهم فيها. تمام. طيب الاشارتين يمين وشمال، يبقى معانا الاشارتين والسرينة والسنتر، قربة السنتر اللي متوصلة في الباب. تمام. الفيشة الصغيرة بقى طبعا الارضي، طبعا والارضي في الاسود خلاص معروف. تمام. الفيشة الصغيرة دي بتاعت الحساس، السنسور، حساس الصدمات. الفيشة الصغيرة ديت تمام. نوصل منها الاصفر الاصفر والبني، الاصفر والوردي والازرق. الوردي كهرباء الكونتاك مع كهرباء الكونتاك، والازرق كهرباء الكونتاك، والاصفر مع فردة الستوب. لما تدوس ستوب دي تجيب كهرباء. تمام. والازرق مع فتحة الباب، لما تفتح الباب دي تجيب ارضي.
لما تمسك اللمبه التجربه في الكهرباء وتلمسها هنا تجيب ارضي. تمام، دي معاها. كده دي توصيل جهاز الانذار في الدايولانوس. تمام، نجرب كده. كده كده القربة اشتغلت، كده قفلت القربة، قفلت وقفلت السنتر، وبالتالي بتقفل الايه، تقفل الكل. الاشارات شغاله اهي معاها. تمام. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.